Coucou les filles, كي دايرين لاباس عليكم. La vidéo ديال اليوم ça va être un room tour donc جوله في بيت النعاس ديالي. فوالا دونك غادي نخليكم تكتشفوه وبغيت نشكركم كاملين pour toutes celles qui se sont abonnées في la chaîne ديالي. كندير لكم des gros bisous, merci beaucoup parce que vous êtes abonnés. Et voilà donc غادي نبداو. Voilà donc هذا هو الفراش. لو لي خديته من ايكيا. فوالا شفتي راه كبير كبير وطويل ان فيت، مهزوز بزاف من الارض. شو شفتي كيعجبوني الفراشات اللي كيكونوا مهزوزين. فوالا دونك دايره فيه هاد لو كوفر لي هذا من ايكيا، حاطه فيه هاد لي كوسان هاد جوج القدام اللي فيهم بحال ديامون واخدهم من بريمارك. شحال هادي كنت خديتهم من بريمارك. هادي اللي فيها هادي خديتها حتى هي من بريمارك. هاد البيج هذا تا هو خديته من بريمارك، وهاد لي بيج خديتهم، هذا لي بيج مارون خديتهم تا هما من بريمارك. وهادي لو كوسان ديال هذا. الوغ يا سا ان بليد افي فورور خديته من اكسيون هذا. فوالا دونك هذا هو الفراش. وتحت من الفراش دايره هاد لي بواط واخدين من هنا حتى التالي. دايره فيهم كاع الحوايج ديال الصيف اولا ديال البرد، مثلا المونطويات تو سا بور ستوكي. فوالا دونك بغيت نوريكم. ان فيت هذا بور موا سي جوست ان جو تي دو لي، حيت هادي لا كوفرت، هادي لا كويت ديالي. هذا هو الكوفر، لو فري كوفر لي ديالي هو هذا. فوالا دونك هادي هكا. اوب هادي فيها اون بواط كندير لها هادي ديال راجلي، كندير ليه تو لي بريسلي ديالو اي تو سا. الفوكس ما بغاش يتقاد، المهم ما باينش مزيان. مي هادي جهه راجلي. هنايا لا مونطر دي ليفر، انا البوم دو فوتو. هاد الكور هذا خديته من عند ميزون دو موند، وهادي خديتها من اكسيون. فوالا دونك دايره هاد لي طابي هادو حتى هما من ايكيا. فوالا كوسان تحليه. وهادي بلاصتي، هادي جهتي. الوغ في جهتي واخده هذا من عند ميزون دو موند، دايره فيه فيليات ديال الشعري. هذا خديتو تا هو من عند ميزون دو موند. وهاد لي فلور حتى هما خديتهم من عند ميزون دو موند. هذا خديتو ما عقلت منين، ولكن عاقل على هذا خديتو من اكسيون، ودايره فيه لي كولي ديالي. هذا حتى هو واقيلا من اكسيون، ودايره فيه لي براسلي. واخده فهذا ديال الريحه، ان فيت معطل ديال جو ديال الريحه. حتى هو هذا دايره فيه باغاي مي ليفر، كريم بور لي مان، لانجيت، شارجور، بونبون، مقبط ديال الشعر. فوالا دونك هادشي اللي دايره فيه. ولتحت دايره فيه ان فيت دايره فيه هاد لي بواط هادو ديال الجلوسي بوكس، وخاشه في قلبهم لي روج ا ليفر، لي بيتي فار ا بوبيير اي تو سا. المهم دايره فيه ان غرو لو ريست دو ماكياج. هنايا كلكو بانسو. فهادي دايره لي بانسو، وهادو اللي كنستعملهم يوميا بما كيتوسخو كنبدلهم. فوالا وهادي حتى هي خديتها من عند ميزون دو موند، وهادي من عند اكسيون. فوالا وحتى هنا دايره ان بيتي تابي. الوغ هادو سي لي ريدو، ولي ريدو خديتهم من عند كازا. فوالا طواله. فوالا هذا لو لوستر. حتى هادي خديتها من عند كازا. شتيوها هي تري تري بال، عجبتني بزاف هادي. فوالا دونك هادي جيت الرادياتور. الرادياتور دايره فيه ديك غيرلاند. شتيو هادو كنشعملهم بالليل نورمالمون. ودايره فيه دي بوجي نورمالمون هادي غادي نعلقوها، كنتسنى حتى نعلقوها. ودايره فيه هاد لي بوجي هادو
هاد لي فوتوفور هادو من عند ميزون دو موند. فوالا دونك هادي الجهه الثانيه دايره فيها هاد الكوموند هادي الكبيره، الكومود باردون، الكومود الكبيره حتى فيها كوكو، حتى فيها هاد الميغوار هادو من ميزون دو موند. دايره فيها هاد لي فوس بلانت من عند اكسيون، لي بوجي من بريمارك. هادو نورمالمون كانوا 3 مي هرست وحده، وهادو خديتهم من عند كازا. دايره فيها ميغوار، وهادي من اكسيون، وهادو خديتهم ما عقلتش منين مي ما قدتيكي هادو خديتهم هادو من جارديلاند. وعرفتي هادو شحال غاليين. هادي شريتها نوريكم شحال، 32 اورو. هادي خديتها فوالا. دايره فيها هادو لهي دايره ان كادر بون جو با انسيستي دوسو. هنا دايره مي بارفان ماشي كلهم. الا بغيتوني نهضر لكم على لي بارفان ديالي ديروا كتبوا لي ان كومونتير وديك الساعه نهضر لكم عليهم. فوالا دايره في هذا البلاطو هذا خديته من اكسيون. هادو باغي، وهذه حتى هي باغي، ودايره فيها هاد لي باتوني هادو اللي لا ميم شوز كو لا سال دو بان. هادو خديتهم من عند ذا كونتري كاندال. فوالا دابا غادي نشوفوا المجوره. هاد المجر هذا دايره مي بوتيت بوكل دوغاي و كلكو مونطر و كلكو بيجو. هنا دايره ماتروس ديال المكياج و كلكو مكياج. وهاد الجهه هاد لي كومبارتيمون هادو انا شريتهم من عند اكسيون، دايره 3. فوالا دايره فيهم مي باليت. فوالا وهنا دايره مي غرو جيلي و مي ديباردور. وهنا دايره بيجامات تياولي ماشي كلهم هما لا بلوبار. هذا التروال ديال راجلي. هذا التروال ديال راجلي كاع لي بارفان ديالو حتى هما هنايا. وانا هارفالو على هاد البلاصه دايره فيها لي لونيل ديالي مي سينون تو تاع لوي. هنا ديالو حتى هو لا فا لي سوفيتمون ديالو، وهنا لي سوفيتمون ديالي دونك ما غاديش نوريهم لكم. فوالا وهذا لو بلاكار. بون البلاكار ديالنا صغير ما كبيرش بزاف الصراحه، مي بون سا سوفي حيت دايره هذوك لي بوكس. كنت ما دايراش لي بوكس كون سيكو. الوغ دونك هذا هو البلاكار. هنا دايره لي بول ديالي ماشي كاملين حتى هما لا بلوبار. هنا دايره ان شابو. هنا دايره لي بول راه ما مجموعش مزيان صراحه. هنا دايره لي جين ديالي كاملين، السراول ديالي كاملين. وهنا جهه راجلي هنا دايره له التقاشر، وحتى هنا دايره انا تقاشري في هادي. هنا الفوق دايره هاد لي كومبارتيمون هادو. هادي دايره فيها السيكان ديالي، وهادي سيكان، هاديك دايره فيها شي حوايج مبقاش كنلبسهم. دونك فوالا هادو كاملين خديتهم من عند ايكيا. ولتحت دايره سيغتان دو صبابتي، لو ريست دو صبابط راه في بلاكار شوسور وف هذيك لا بوكس. كنوريكم لا بوكس قداش كتولي. فوالا دونك هنا دايره حوايج ديال التعلاق، ولتحت دايره هادو. هنا كنجمع فيهم كاع لي ياوس دو كويت، لي كوسان، ريدويات اي تو سا. وهنا دايره لي كولي ديالي. وهنا فهاد الشجره شفتيو، وهنا دايره لي بوكل دوغاي. نوريكم الفوق. والفوق دايره الخطوات لي كوفرلي فيه جدع. غنوريكم اون بوكس من هادو حيت نسيت ما وريتكمش. غنوريكم قداش. بحال دابا هادي دايره فيها لي بوت ديالي اي تو سا، وشوفوا شحال كبيره.
c'est-à-dire que كتجمع دايره فيها حتى دي تنس. فوالا دونك هذه هي الغرفه ديالنا وديالي. كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. الا عجباتكم ديروا لايك وابونيفو على الشان. ça me fait vraiment très plaisir فاش كنشوف le nombre d'abonnés كيتزاد كيعجبني الحال. donc merci beaucoup à toutes et à très bientôt في une nouvelle vidéo. سلامة.